عليكم البنات، كي دايرين؟ احوالكم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي اتم الصحه يا ربي. اليوم جبت لكم وصفه بسيطه وسهله اللي غادي نستعملوها لترطيب الشعر، وهي كذلك كتنفع في تقويه الشعر، في تنعيم الشعر، في البنات اللي عندهم الزهبه رقيقه ودغيا كتنفخ. هاد الوصفه ديال البنات كتعمل تقويه الزهبه كتعالج الشعر تبارك الله من الجذور الى الاطراف، وهي سهله وبسيطه، ما فيهاش مكونات اللي معقده، مكونات صعيبه. غادي نستعملوا فيها البنات فقط الكتيره، هي دي اللي كتشوفوا عندي هنايا. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني واش نستعملوا الكتيره البيضاء او الكتيره الحمراء، لقيتو متوفر. انا كنظن من الاحسن هاد الكتيره اللي اللون ديالها شويه غامق هي اللي كنستعمل انا شخصيا. كنستعملها على البشره وكذلك كنستعملها في الشعر، لان الكتيره اللي كيكون اللون ديالها بيض بحال الشبه هذيك ما متوفراش عندنا بزاف هنا في المغرب، ما كايناش عندنا بزاف. وكاينين الناس اللي كيقولوا راه الكتيره اللي كتكون اللون ديالها ابيض هي اللي كتستعمل الشعر، والكتيره اللي اللون ديالها شويه مائل للاحمر هي اللي كتستعمل الجلد. صراحه ما كايناش شي حاجه اللي موثوقه، يعني ما عرفناش شكون بالضبط اللي كتستعمل. يعني حنا نقدروا نستعملوا هذه نيت بالنسبه للجلد وحتى بالنسبه للشعر، وانا هذه اللي كنستعملها البنات شخصيا، انا هذه اللي كنستعمل والحمد لله لقيت عليها نتيجه، وغادي تلقاو عليها نتيجه حتى نتوما ان شاء الله. غير البنات اي وصفه طبيعيه فهي كتحتاج للمداومه، كتحتاج انك تستعمليها المره وتعاودي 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 باش يلاه تعطيك النتيجه اللي نتيا باغيه. ما كايناش شي حاجه كتعطي النتيجه من الدقه الاولى الا الحاجه اللي كيكونوا فيها مواد كيميائيه. اما البنات الحاجه اللي هي طبيعيه فمستحيل تعطيك نتيجه ملحوظه وداكشي اللي انت كتمناي من الدقه والحين. هذه البنات غتستعملوها المره الاولى وغادي تبان لكم، غتبدا كما كنقولوا حنايا، غادي يبان لكم شويه ديال الضوء، لان الشعر كيولي تبارك الله انسيابي وكيعطى بالشعر بحال الا استعملتي ليه كما كنقولوا حنا بحال استعملتي ترطيبه. ولكن هذه ترطيبه طبيعيه البنات، ما فيها حتى شي حاجه اللي غادي تضر لا الجلد الراس ولا الزغبه. الحمد لله ما هو الطبيعيه، ما فيها حتى شي حاجه اللي غتضركم، وان شاء الله غادي تلقاو عليها نتيجه البنات. كيف كنقول لكم مهم هو المداومه، تقدروا تستعملوها 2 مرات في الاسبوع. بالنسبه للمعكازات بحالي ديروها يا لاله غير خطره واحده في الاسبوع، راها قاديه الغرض، غير خطره واحده في الاسبوع. ولكن كل مره تبغي تغسلي شعرك ضروري تستعملي هذه الوصفه هذه، وان شاء الله راه الا داومتوا على البنات غير في مده شهر غادي تلاحظوا نتيجه اللي تبارك الله غادي ترضيكم وغادي تعجبكم. دابا البنات غادي ناخذوا هاد الكتيره وغادي نكبوا عليها الماء يكون غليان، ضروري الماء يكون غليان. عاد ديك الساعات نستعملوها. كاينين البنات اللي كياخذوا هاد الكتيره وكيطحنوها، عاد كيستعملوا معاها زيوت اخرين وكيديروها على الشعر. ما كنفضلش انا هاد الطريقه هذه، من الاحسن البنات باش نستافدوا منها اكثر نكبوا عليها الماء طايب حتى تولي بحال الجيل، حتى كتولي كلها كامله مفرتته. وديك الساعات كنزيدوا عليها زيوت اخرين، زيوت من اختيارنا اللي بغينا، اي حاجه اللي غتنفع الشعر، وديك الساعات نستعملوها. وهانتوما خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه بالتفصيل. كناخذوا البنات الكتيره وكنضيفوا عليها الماء يكون غليان كيف كتشوفوا معايا هنا، ضروري يكون الماء غليان. صافي حتى كتغطى بالماء ونخليوها البنات ليله كامله بهاد الماء هذا، حتى وكانت تفرتت كامله وكتولي لكم بحال الجلد. نقدروا نستعملوها بالليل ونخليوها في هذا الماء حتى الصباح، اولا نديروها مثلا انا دابا استعملتها بالنهار نخليها النهار كامل تضل في هذاك الماء حتى تولي كامله بحال الجلد، وغادي نوريها لكم من بعد ان شاء الله. خليوها كي قلت لكم يا اما ليله كامله يا اما تضل بالنهار، نهار كامل حتى الليل، وغادي نستعملوها. وخليكم معايا نتوما غتشوفوا الطريقه بالتفصيل ان شاء الله. ودابا البنات هذه هي الكتيره ديالنا من بعد ما دازت عليها اكثر من 24 ساعه، لان صراحه انا درت واحد المورسو كبير بزاف، ما كانش كافيه 24 ساعه باش يتفتت كامل، خليته اكثر من 24 ساعه، خليته ظل النهار كامل. وصافي ديك ساعات اللي ما باقيش مازال قدرت ندير حتى شي حاجه، خليته عاود زدت عليه الماء سخون حتى لغد ليه عاد ولا كامل بحال هكا كيف ما كتشوفوا، راه كيولي بحال القطن. هانتوما كيولي بحال الجيل ماشي بحال القطن، كيولي بحال الجيل. هانتوما دابا كيولي ساهل اننا نطحنوه. غادي نحاول نديرها، فانتوما شفتوا تبارك الله البنات شحال عطاتني. هذاك المورسو اللي درت في الاول تبارك الله راه عطاني كميه كثيره. هذا بالنسبه للبنات اللي كيكون شعرهم طويل. اما البنات اللي شعرهم قصير يقدروا يديروا قل من داك الطريف اللي انا درت في الاول.
باش ما تجيكمش كثيره وتبقى غير تخسر. اللهم ديروا غير شويه على حساب الطول ديال شعركم. بالنسبه للبنات اللي شعرهم طويل يديروا مورسو كبير ماشي الله يكفيهم، وبالنسبه للبنات اللي شعرهم قصير يقدروا يديروا غير مورسو صغير طريف صغير راه كافيه. البنات تبارك الله كتبرك، هي ملي كديروا على الماء سخون وكتفرتي تبارك الله كتبرك. ها نتوما شفتوا دابا شحال عطاتني. غادي نحاول دابا نديرها في اناء كبر من هذا باش تجيني ساهله في الطحين. كتلصق البنات. بالنسبه اللي جاتهم كثيره راه نقدروا نحتفظوا بها في الثلاجه، ماشي ضروري نستعملوها على مره واحده. نقدروا نحتفظوا بها في الثلاجه لمده ديال 3 ايام ولا 4 ايام نعاودوا الوصفه مره اخرى، راه ما عند البنات حتى شي ضرر. انا غادي نزيد عليها دابا واحد المعلقه كبيره ديال زيت ارغان. انا هذه زيت ارغان اللي كنستعمل، هذه البنات كتكون معصوره على البارد. هاد زيت ارغان اللي كتشوفوا عندي هنايا هذه معصوره على البارد، حيت تتكون الفائده ديالها والفعاليه ديالها كبيره الا كانت معصوره على البارد احسن من انها تكون معصوره على السخون. وحتى اللون ديالها كيف ما كتشوفوا البنات، نتوما ندور عليكم نتوما اللون ديالها كيكون تقريبا يعني بحال الزيت الروميه، ما كيكونش فيها داك اللون المغلوق، داك اللون حميمه ديال الارغان. هذاك اللون كيكون الا كانت معصوره على الساخن، اما الا كانت معصوره ارغان على البارد هذا هو اللون ديالها. غادي نستعمل انا منها معلقه كبيره. البنات ماشي ضروري تستعملوا زيت ارغان، غتقدروا تستعملوا اي زيت متوفر عندكم، ماشي بالضروره زيت ارغان. غير انا هي متوفره عندي قلت علاش لا نستعملها، ما ماشي بالضروره البنات. تقدروا ديروا زيت اللوز، تقدروا ديروا زيت العود، تقدروا ديروا اي حاجه متوفره عندكم. حنا المهم كنقلبوا غير على سهلات وصافي. دابا البنات غادي نطحنها في الباطور. هانتوما راه دابا بدات كتجانس كيف ما كتشوفوا. خصنا نخلطوها مزيان حتى تولي بحال شكل كريم. صافي البنات دابا هي واجده عندنا كيف كتشوفوا الشكل ديالها. نتوما كتشوفوا القوام ديالها كيفاش كيولي، كتولي عباره عن كريم. ودابا البنات هانتوما كتشوفوا القوام النهائي ديال الكتيره بعد ما طحناها، كيولي الشكل ديالها بحال الكريم. دابا كتجي ساهله البنات باش نطبقوها على الشعر ديالنا. ما تخافوش منها، تقدروا تستعملوها الليله كامله على شعركم. انا صراحه كنديرها بالليل من الاحسن، كيعجبني ندير الوصفات بالليل ونخليهم يباتوا في شعري باش تستافد منهم الزغبه اكثر. ديروها مثلا بالليل ملي تبغيو تنعسوا وديروا سلوفان لشعركم، خليوه واحد المده ديال ساعه ولا ساعتين بين ما يتشرب الشعر مزيان الوصفه. غير ساعتين البنات كافيه، المهم هو يعرق الشعر وتشرب لينا الوصفه مزيان. صافي نقدروا نحيدوا ديك ساعات السلوفان اولا غير بلاستيك، اي بلاستيك عندكم ديروه على شعركم لمده ديال ساعتين ولا حتى 3 سوايع من الاحسن باش الزغبه كيف قلت لكم تشرب مزيان الوصفه. من بعد نقدروا نحيدوا السلوفان نخليوه غير زيف سويف حياتي اللي كنديرو كاملين ما خافي على حتى وحده فينا، وخليوه ديك الساعات الوصفه تبات في شعركم والغد ليه نوضوا غسلوه. راه غادي تشوفوا النتيجه من اول استعمال البنات. ان شاء الله غتلقاو النتيجه اللي تعجبكم من اول استعمال.
غير هو كيف كنقول لكم اي حاجه طبيعيه راه كتبغي المداومه. تستعملي الوصفه هذه تقدروا تستعملوها 2 مرات حتى 3 المرات في الاسبوع. هذا بالنسبه للبنات الحادقات. من المكازات ديروها الى لا غير خطره واحده في الاسبوع راه كافيه، وتعطيكم ان شاء الله النتيجه اللي بغيتو من بعد مده ديال الاستعمال. غادي يولي الشعر بحال دايره ليه ترطيبه اولا بحال دايره ليه بروتين، لان البنات راه لا فائده في البروتين ولا الكيراتين ولا داكشي كامل. كيعطيك النتيجه من بعد واحد المده، واحد 3 شهور ل 4 شهور. البروتين كاع اللي كيبقى 6 شهور في الشعر راه ما كتبقاش ديك 6 شهور كامله والنتيجه اللي بغيتو النتيجه اللي شفتو في الاول هي اللي كتبقى ديك المده ديال 6 شهور لا نهائيا. راه كتوصل لواحد 4 شهور 5 شهور كيبدا الشعر كيخسر وكيولي الشعر كيطيح بزاف وكيتقصف، الزغبه كتولي كتقصف. داكشي علاش البنات اي حاجه كيماويه حاولوا تجنبوها، ونحاولوا ما امكن نتعاطاو لهادشي اللي هو طبيعي. الا ما فادنا ما غاديش يضرنا، ومستحيل ما يعطيناش نتيجه، مستحيل ما يفيدناش. اي حاجه طبيعيه كتعطي فائده وكتعطي نتيجه، غير هي كتبغي المداومه. استعملوها وعاودوا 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 حتى تلقاو النتيجه ان شاء الله. وهذيك النتيجه البنات اللي لقيتو على الحاجه الطبيعيه مستحيل تمشي ومستحيل تحيد، لان اي حاجه تعالجات من الاصل راه كتبقى دائما مزيانه. ولا رطبنا شعرنا بحاجه طبيعيه مستحيل يجي شي نهار ويخسر ولا تقرد لينا الزغبه ولا يولي الشعر كيطيح. لا مستحيل البنات، اي حاجه طبيعيه كتعطي نتيجه دائمه. غير ديروها البنات وان شاء الله غادي تلقاو النتيجه اللي تعجبكم كاملين. وكيف قلت لكم اي حاجه طبيعيه ما تخافوش منها. بالنسبه للبنات اللي كيبغيوش يديروا وصفات بالليل، كتبغي تخلي شعرها يبات منفس، تقدري ديريها الصباح، خليها على شعرك نهار كامل، طلف شعرك راه ما فيها حتى شي حاجه اللي غادي تأذي لك شعرك اولا تضرك في جلدة راسك. لا نهائيا، تقدري تخليها نهار كامل تلف شعرك حتى الليل وغسليها ديك الساعات وان شاء الله تلقاو النتيجه اللي تعجبكم. وما تبخلوش عليا بجيم وبابوني. بالنسبه للناس الجداد اللي يلاه التحقوا بالقناه، مرحبا بكم في قناتي. ما تنساوش ديروا اشتراك باش ان شاء الله توصلوا اي جديد. وانا البنات اي وصفه جربتها واي حاجه عطاتني نتيجه وعجبتني ما غاديش نبخل عليكم بها وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. بيزو لكم حبايبي.